السلام عليكم يا أصحابنا أصحاب قناة أنا وأولادي كل يوم. وحشتوني جدا جدا. النهاردة زي ما عودتكم دايما بالوصفات السهلة البسيطة لأطفالنا الجمال وكمان الكبار. النهاردة جايبة لكم وصفة بسكوت بيتي جميلة جدا وسهلة، واتبسطنا في تحضيرها أنا وأولادي. بجد هتعجبكم جدا، وهناكلها في ماء الصبح مع شوية شاي كده، او نحطها في لانش بوكس او ناخدها معانا في شغلنا. بجد هتعجبكم جدا وطعمها جميل جدا جدا. النهاردة قبل ما نبدأ ما تنسوش يا حبايبي تعملوا ايه، اشتراك ولايك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم من كل جديد. يلا بقى بينا نشوف مقادير الوصفة ايه، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على النبي كده. يلا بينا. اول حاجة هي معانا الدقيق، كيلو دقيق منخول كويس مع رشة ملح، 4 بيضات متوسطين كده، كوبايتين سكر مطحونين، نص كوباية سمنة، كوباية زبدة، 4 ازايز ريحة برتقان زي ما انتم شايفين. وكل المكونات دي بدرجة حرارة الغرفة. تعال بقى نشوف هنعمل ازاي. هنجيب البيض نحطه في البولة ونحط مع ريحة البرتقان زي ما انتم شايفين كده. هنصب ال4 كلهم في البولة مع البيض. تمام. واحنا هنا مش محتاجين ان احنا نحط فانيليا عشان الزفارة بتاعة البيض. البرتقان، ريحة البرتقان بتغني تماما وتخلي ريحة البسكوت طعمه حلو جدا. وبعد كده هنحط معانا السكر المطحون، بس يكون مطحون جدا معانا. هنحط كوبايتين السكر المطحون زي ما انتم شايفين كده. وهنجيب المضرب نضربهم كويس جدا جدا مع بعض، يعني فترة شوية كده لحد ما يفتح معانا جدا. نفضل نضرب معانا ونسمي الله برضو، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. يلا معانا بقى كده نقول صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. ونلف معانا كده، نضرب معانا البيض والسكر والبرتقان، ريحة البرتقان، ومعهم رشة الملح مع الدقيق. بنضربهم تمام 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 كده، نضربهم كويس جدا. بجد الوصفة دي بجد حلوة جدا جدا. هتعجبكم جدا وهتعجب أطفالكم كمان، وهتعجب كل اللي ياكلها، وخصوصا ان هي معمولة في البيت بايديكي، مستمتعة بعمايلها مع أطفالك. بجد حلوة جدا جدا. كده ضربنا المكونات كلها مع بعض اهو زي ما انتم شايفين. هنحط معانا الزبدة معانا زي ما انتم شايفين، بس انصحكم لما تيجي تعملوها يعني تخلوها اسيح من كده شوية، سيبوها لحد ما تسيح جدا. هنحط اهو الزبدة معانا اهي، وهنقلبها كويس عشان نشتغل بالمضرب بعد كده. انا بمزجها شوية كده عشان تكون سهلة معانا في الضرب. وهننزل معاهم السمنة زي ما انتم شايفين كده. هنحط دلوقتي كل المكونات اللي حطيناهم البيض مع السكر مع ريحة البرتقال مع كوباية الزبدة مع نص كوباية السمنة. نقلبهم بقى كويس، ونجيب المضرب بتاعنا ونضربه كمان عشان نخلي المكونات كلها تمتزج مع بعض وتبقى هشة جدا معانا. دلوقتي بكل سهولة اهو المكونات بتتضرب زي ما انتم شايفين اهو. شايفين الخليط مع بعض متجانس وبتضرب كويس جدا معانا. بجد الوصفة دي جربوها بجد بجد هتعجبكم. وطريقة البسكوت هنا طعمها حلو قوي، تفكرنا بطعم البسكوت زمان كده، وفي نفس الوقت عارفين مصدرها ومعمولة ازاي. زي ما انتم شايفين اهو، كل ما بنضرب فيها كل ما بتفتح لونها. يعني على قد ما تقدروا اضربوا في المكونات بحيث ان هي يبقى هش معانا ودايب البسكوت في بقنا كده. شايفين بقى المكونات بقت عامله ازاي، شايفين شكلها. هنجيب بقى طبق كده نحط فيه الخليط زي ما انتم شايفين اهو. وطالما وصلتوا معايا لهنا يبقى ما تنسونيش في اللايك وتفعيل الجرس. هجيب كيلو الدقيق اللي انا
نخلاه كويس جدا، بس هشيل منه فنجان واحد بس، عشان ايه؟ وانا بعجنها كده اشوف حجمها في ايدي ايه، مظبوطة، محتاجة تتزود كده يعني. يلا هنقلب المزيج اللي احنا ضربناه كويس مع الدقيق، بحيث ان كل العجين الدقيق يمتزج في الخليط. هنضيف المعلقة كويس واحط رشة الملح وابدأ اعجنها كويس بايدي، عشان اما اعجنها بايدي كده احس بملمسها تحت ايدي كده، اشوفها محتاجة مش محتاجة كده يعني. اقلب كويس جدا كده، اقلب المكونات كلها تمام كده زي ما انتم شايفين. كل الدقيق ما شاء الله بيلم بسرعة مع الخليط. مش هتحتاج منا عجين كتير قوي، عجن كتير قوي. احنا هنقلب بس، بنخلي المكونات كلها تمتزج مع بعض. احتاجنا في اللي هنا كوباية الدقيق، بدأنا ننزلها حبة حبة، لان حسيت ان العجينة تحت ايدي محتاجة شوية تلم شوية. حطينا الكوباية اهو، الفنجان اللي انا كنت شايلاه يعني. هو حطوه احتياطي يعني، شيلوه احتياطي معاكم. هو الكيلو اخد كيلو بالظبط. ونكمل عجن فيها ونعملها كور كده. احنا مش هنحتاج عجن كتير، هي بس نقلب المكونات مع بعض. هنعملها كور كده زي ما انتم شايفين العجينة دايبة وحلوة ازاي اهي. هنعملها كور كده. وحابة هنا أشكر أختي الجميلة اللي بتساعدني في عمايل البسكوت، ربنا يبارك فيها يا رب. كورها معانا اهي زي ما انتم شايفين كده، ونسيبها نكمل كور اهي، نكمل العجين كله نعمله كور زي ما انتم شايفين كده. عملت معانا كام كورة كده حلوين، عشان نحطها في المكنة على طول. زي ما انتم شايفين ما شاء الله عملت معانا كام كورة. نغطيها تستريح شوية عما نجهز بقية الحاجات. تمام، يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. هناخد الكورة كده من اللي احنا عملناهم، ونجيب المكنة بتاعت البسكوت دي. لو مش عندكم المكنة ممكن تعملوها بقرطاس البيتفور، برضو حلو. هي سبحان الله نفس طعم البيتفور الى حد ما، طعمه حلو جدا بجد. زي ما قلت لكم قبل كده، طعمه زي بتاع بسكوت زمان كده، طعمه لذيذ وهش وجميل، ولا بيحتاج نشادر ولا بيحتاج اي حاجه خالص يعني. وريحه البيض مش باينه فيه تماما خالص. ريحه البرتقال عطياله نكهه فظيعه. انا بحب اختار المشط دون، بيكون البسكوته معايا هشه وطعمها حلو. وبعملها بالمنظر ده زي ما انتم شايفين، برصها في الصينيه اهو. دلوقتي حطيناها في الفرن على درجه متوسطه كده، واتحمرت وحطيتها في نص الفرن زي ما انتم شايفين. شايفه تحميرها عامل ازاي؟ ما شاء الله حلوه قوي، جميل قوي، وهشه ودايبه خالص معانا ما شاء الله، جميله جميله جميله. هنطلعه بالراحه كده وهو سخن، نطلعه بالمغرفه بتاعت اللي معانا دي، ونحطه في الحله معانا. تمام كده زي ما انتم شايفين، بالراحه كده. عمل معانا ما شاء الله الكميه اللي انا لازم تكونوا برضو حاطين جنبكم حل او حاجه محكمه الغلق، ان احنا نطلع البسكوت وهو سخن نرصه هنا، هيبقى معانا مقرمش وهش لاخر قطعه بسكوت موجوده معانا. الخطوه دي دايما بتخليها هشه وطعمها لذيذ، ما تخليش البسكوت يكون طري ولا كده. ما تنسوش تعملوا بجد الخطوه دي، بجد هتخلي البسكوت زي اول قطمه زي اخر قطمه. ما تنسوش بقى ان انتوا لو عجبكم الفيديو تعملوا اشتراك ولايك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ويا رب اكون دايما عند حسن ظنكم كده، وبقدم لكم الوصفات البسيطة السهلة دايما، وان احنا نقدر نعملها في اي وقت.
ودلوقتي أقول لكم مع السلامة وتصبحوا على ألف خير. وأشوفكم يا رب دايما في كل وصفة جديدة. مع السلامة.